السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم جيت وجبت لكم بلا جراتان بالشوفلاغ. الشوفلاغ خوتنا في الدول العربية يقولوا له الزهرة. صدقوني انه هذا البلا يخرج بنين بزاف. راح نبداو في الاول باللاصوص بيشاميل اللي المقادير تاعها عندنا ملعقه كبيره زبده، وعندنا 5 ملاعق زيت. انا استعملت الزيت اللي قليت به البطاطا، وعندنا الفرomاج مغصو تاع جبن، وعندنا مغرف ملعقه تاع ملح، وعندنا على راس المغرف فلفل اسود، وعندنا 4 معالق كبار تاع فرينه او طحين، يكونوا كبار ومعمرين. راح نمر لطريقه التحضير. عندنا الزبده والزيت خليناهم يذوبوا. من بعد راح عندنا هنا الحليب كنا ما ذكرناش. انا الحليب نحب نديره سخون باش لاصوص بيشاميل طيب لي تمتم توجد لي بالخف. راح ندير الفرينه فوق الزبده والزيت مع الفلفل الكحل والملح، ونخلطهم نمزجهم مليح مع بعضهم. نخلي ديك الفرينه تشرب الزيت والزبده. نهدر معكم والشتا راها تطيح، الامطار في جوان سبحان الله. هنا راح نضيف الحليب فوق الطحينه تاعنا مع الزبده. راح نخليه حتى ندوبه مليح، ما تخافوش تشوفوه هكا بس هو راح يذوب. ثم راح نضيف طبعا القطعه من الجبن، ندوبها ندوبها في الخليط. ومن بعد راح نضيف الحليب المتبقي. بالنسبه للمبتدئات انا ننصحهم انهم يستعملوش الحليب السخون، لانه الحليب السخون يعقد لنا يطيب لنا اللاصوص بيشاميل بالخف. ننصحهم ما يستعملوه بارد. هذا هو الزهره رانا نفوروا فيها، شوف لا رانا نفوروا فيه نطيبوها على البخار. الان راح نمر لتحضير البلا. هنا كما تشوفوا عندنا البطاطا قليناها، قطعناها مكعبات وقليناها. راح الشوفلار بعد ما او الزهره بعد ما طيبناها، لاصوص بيشاميل لها واجده. طبعا الجبن مبشور نضيفوه من الفوق. نحط الزهره على الشوفلاغ على البطاطا. كاين راح نسوي الشوفلاغ تاعنا على البلا كامل. كاين اللي يحب لاصوص بيشاميل يضيف طبقه من تحت ومن بعد يزيد من الفوق. كل واحد هذا الشيء أذواق، كل واحد وطريقته. راح نضيف لاصوص بيشاميل كامل ونسويها من بعد بالملعقه على البلا. طبعا الى عجبكم البلا تاع اليوم، الوصفه تاع اليوم، ما تنسوناش بجام لايك وكومنتير تعليق. ان شاء الله تقولوا لنا الراي تاعكم في هذه الوصفه. وإلا حبيتوا وصفات اخرى طبعا تعطونا اقتراحات تاعكم. صح كاين وصفات بزاف للشوفلاغ راح نحضروهم عن قريب مع بعض. فقط شجعونا
بلي كومونتير تاعكم وبلي لايك. طبعا اللي ما اشتركش معنا، مازال ما اشتركش، يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصله كل جديد. كما راكم تلاحظوا هنا سوينا لاصوص بشاميل كامل على البلا، ومن بعد راح نحط الفرomاج غابي من الفوق، نوزع الجبن المبشور على البلا. كما راكم تشوفوا كل شيء طيب. راح ندخلوه من بعد في الكوشه يحمر فقط، راح يحمر فقط، ياخذ اللون الذهبي ونخرجوه. هاو البلا بعد ما دخلناه للفرن خرجناه، راهو واجد قدامكم. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. يفضل انه الكراتان طبعا يؤكل دافي، ما هو سخون ما هو بارد، نص نص. ان شاء الله كما قلت لكم الوصفه تاع اليوم تعجبكم. طبعا ما تنسوناش كما قلت لكم الاولى بدعاوي الخير نتاعكم ان شاء الله. تنساوش تصلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. خلاص كمان نعلم. صح. شكرا لكم، في الملتقى في الوصفة القادمة إن شاء الله. ماما كملنا. شنو أنا كملت؟ ماما أنا كملت. حد يقدس تعزم عليه تعزم. زفت طبعا.